ماشي. سجاد يا طمع تجمع عندنا صورت. والله هذا هو التصوير. هاي تليفوني هذا صحيح. هو هذا يتمشى؟ هذا صحيح. اي هذا. هذا الشايب واحد. هو لو شايب لو ذاك. علاوي. لا شو تريد يصير؟ هو اكثر شيء ذاك لو هم واحد من ذول الثلاثة نوعهم. انه شوف هذا ابو الذي يصير ومساعد. طلع طلع. ذاك دار وجهه. اي. واحد بدل واحد. هذا شايب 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 100%. شايب والله. لان علاوي لان هذا بعده جاي يمشي.